يسعد كل أوقاتكم يا أحلى صبايا وأحلى مشتركين عندي بالقناة. خليلي قلبكم صبايا، كيفكم؟ طمنوني عنكم. هون كان عنا آخر أيام رمضان، هيك طلعنا فطرنا أنا ورفقاتي بالحديقة، هيك كنا نغير جو عن البيت. اي والله يا صبايا طمنوني عنكم، شلون أيامكم، شلون هيك تجهيزاتكم للعيد. هلأ جايتكم بهذا الفيديو هيك شغلات مجهزتها للعيد، تجهيزات هيك للأولاد، وهيك نزلت السوق مع هيك حوسة، يعني فيديو هيك مليان هيك شغلات حلوة إن شاء الله تعالى. خليلي قلبكم يا صبايا، كل سنة وانتم سالمين، ونعاد عليكم هيك بالصحة والسلامة وبارك طاعتكم يا رب، وهيك عساكم دوم هيك من عوادة يا رب. هون طبعا كنا هيك آخر أيام رمضان، هيك عم نكمل قراءة قرآننا أنا والبنوتات، الحمد لله رب العالمين. هيك الله يجعلهم من الصالحات يا رب، ويخلي لكم أولادكم جاه حبيبنا محمد. اي والله يا صبايا طمنوني عنكم، شلون تجهيزاتكم، شو حضرتوا للعيد؟ والله أنا هسه ضل عندي هون كان للبنات بس آخذ لهم أبواط. اي والله يا صبايا إنها هيك يعني نهار وقفة العيد ننزل بناخذ لهم إياهم بإذن الله تعالى. الحمد لله رب العالمين. وهيك كانت بنوتي كمان عم بتكمل قراءتها، الله يخلي لكم أولادكم يا رب. وأنا كمان الحمد لله رب العالمين. هون كان بقي لي كم يعني آخر جزئين القرآن الكريم كمان كملتهم، خلصتهم الحمد لله قبل بوقفة بيوم، لأنه قلت نهار الوقفة رح ننشغل بالحوسة والتنظيف ونزلة السوق صبايا. الله هيك يتقبل ويجعله مقبول يا رب إن شاء الله تعالى، منا ومنكم صالح الأعمال. هون بلش عنا ما شاء الله الجو كتير كان حلو، اللهم صل على النبي. صار عنا الربيع بدايته، وعنا بس هيك ربعت الدنيا صبايا، بلش ينزل الورد والزهور والزرع بالسوق، وأنا لا أقاوم هذا المنظر أبدا. هيك أخدت لي هيك زرعتين صغار، هيك حطيتهم على شباك بيتي، هيك مشان هيك أتصبح فيهم. وهيك بعدها هيك كملنا على السوق، هيك رحنا شفنا هيك شوية شغلات كملناها للأولاد. اي والله يا صبايا هون صايمين وتهنا شوي، هيك ضيعنا شوي بس هلكنا يا صبايا، وصلنا على أذان المغرب والحمد لله رب العالمين. هاي الأجواء رمضان، هاي التجهيزات العيد هيك بتكون الحمد لله، هيك كله ببهجته الحمد لله رب العالمين. هيك أخذ أحذية للبنات، وهذا حذاء زوجي. والله يا صبايا أنا كان هون لسه ما أخذت إلي، بلكي إن شاء الله هيك الله ييسر لي هيك نهار الوقفة كمان قلت بكمل. هيك هون أخذنا نظارات للبنوتات، الله يحمي لكم أولادكم يا رب. هاي بلش شغلات البنوتات ما بنحسن بلاها، من سبحان الله يعني هدول أحلى شي يعني بالحياة. الله يحمينا أولادنا وأولادكم أولاد أمة محمد يا رب. هي اكسسواراتهم طبعا على ذوقهم، أغلب الشغلات حتى الأحذية على ذوقهم، كل شي على ذوقهم، لأنه هن رح يلبسوا، هن رح ينبسطوا فيهم صبايا الحمد لله. وهيك بعد ما فطرنا ضبينا هيك شوية شغلات اللي اشتريناها، هيك قلت أما ضب الأغراض رمضان بإذن الله تعالى مثل ما لكم شايفين. هيك ضبيت الأغراض، بس عن جد هيك حزت بقلبي كتير صبايا، إنها عجب السنة الجاي بنكون طيبين هيك إن شاء الله يا رب، الله يعيده علينا بالسلامة. هيك حسيتها كتير صعبة، هيك العمر عم يركض ركض يا صبايا. لسه هداك إنه أول الشهر كنا بنزين ونتجهز لرمضان، سبحان الدايم هلا عم نشيل الزينة ورح نتجهز للعيد. الحمد لله رب العالمين يا صبايا، إيش بطلع بالإيد هيك الحياة، ولازم نفرح نفرح أولادنا، نحسسهم بهاي الأجواء الحلوة. كمان نحن هيك بالغربة لازم نحسسهم بهذا الشي، نحسسهم برمضان، بالعيد، بكل شي بنقدر عليه الحمد لله. الله يقدرنا هيك على هيك على تربيتهم، يجعلهم من الصالحين يا رب العالمين. وهيك الحمد لله أنا هون ختمت القرآن مثل ما قلت لكم، الحمد لله رب العالمين. هيك الله يتقبله يا رب، ويتقبل منكم ومنا وصالح الأعمال يا رب العالمين. إيش واحد بده يساوي؟ هيك أقل شي ممكن واحد يعمله. الحمد لله عطاء الله يا صبايا. طبعا أنا هيك عم بحكي معكم هلا وفرطانة، يعني ما ضل فيني نفس صبايا. الحمد لله رب العالمين. بس كمان قلت أنزلكم الفيديو هيك قبل العيد مشان أرجع لكم هيك فيديوهات جديدة بإذن الله تعالى. هون تاني يوم الحمد لله فقت مصحصحة، هيك قلت أقوم أعمل لي حوسة هيك نظيفة للبيت. هاي نهار الوقفة صبايا. أول شي رح أبلش بغرفة القعدة وأخلص منها، وأبلش بعدين بالغرف التانية. هو هيك شغلات بسيطة، مسح غبرة، مسح الديوانات. مثل ما لكم شايفين صبايا، تنظيفة هيك على السريع. هون حطيت مكعب الجلاية دوا الغسيل، وحطيت معطر. بدي أجربن إنه كتير عم بمدحوا البنات إنه بينظفوا القلاطق كتير منيح، والحمد لله رب العالمين يعني نطفوا، يعني هيك عطوا نتيجة حلوة مثل ما لكم شايفين. هون طبعا كنت خيصت البرادي قبل بيوم كمان علقتن. يا والله يا صبايا بس فرطت، وأجباري إيش نساوي نلحق يا صبايا، الحمد لله رب العالمين. عشان نلحق أطلع السوق لسه، أطلع أروح أشوف شي إلي، لأني بالسوق امبارحة ما يعني ما تيسرت أبدا روحتي. وهيك شايفين الدنيا قايمة قاعدة صبايا، هيك حبيت أصوركم الكراكيب. الحمد لله عطاء الله، وهيك الحمد لله كله هيك الله يقوينا وشدنا بالعافية بحسنة هيك أولادنا. يلا يا صبايا. وهيك هلا بلشنا نرتب الترتيبات. هدولك الله يرزقها أمي جابت لي إياهم قراطي جدد، هدول هيك يعني رمضنتني إياهن على رمضان، بدي أحطهم على العيد بإذن الله تعالى. مثل ما لكم شايفين هيك حطيتهم على الطاولات، الحمد لله طلعوا حلوين ومرتبات. وهيك ما بعرف ما سخيت أشيل الفوانيس، قلت هيك بعيفهم يعني، إمت ما إنه بدي برجع بشيلهم، بس عبت الفوانيس. وهيك بلشنا نرجع لروتيننا الأولي، روتين ترتيبات البيت والقهوة الصباحية بإذن الله. وهي هيك عندي حطيت هي الفنيجين القهوة، وهيك عم بجهز تجهيزات العيد. يعني بدي أطلع السوق أتيسر. يا والله يا صبايا بدي أرجع أعمل غريبة، بدي أعمل هيك كعك مدور بين مالح وبين حلو شوي. خليكم معي هيك لآخر الفيديو، إن شاء الله هيك ينال إعجابكم. لا تنسوني هيك من like وال like، دعواتكم الحلوة والاشتراك صبايا، خلي لي قلبكم يا رب.